السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا بعض الطرق الصحيحة باش كنشدوا ال volant. الطريقة الاولى هي 9 و15 دقيقه، يعني 9:15، هي هذه الطريقة صحيحه، يعني هكا في الطواله كنشدها صحيحه. الطريقة الثانية هي 10 وقسمين، 10 وقسمين بحال هكا. هادو هما الطرق الصحيحه. ملي كتكون في الطواله كتشد بهذه الطريقه، سواء هكا او هكا، هكا كتكون مريحه. مثلا ملي كيكون ال virage على اليمين، ملي كنبغي ندور على اليمين، اليمنية اليد اليمنية كتجي للوسط بحال هكا، اليسريه كتبقى هنا في هاد ال position بحال هكا، كنبدا ندور بحال هكا هكا. الا شفتوا معايا، اليد اليسريه ما كنحركهاش، ها شوف كتبقى في بلاصتها. هذه هي الطريقة الصحيحة هكا. مثلا الا كان ال virage على اليسار، باغي ندور على ال virage على اليسار، اليد اليسريه كتجي للوسط ديال ال volant بحال هكا، اليمنية كتبقى هنايا في هذه البلاصة هذه. شوفوا معايا، هكا كندور ال volant الا كان ال virage بحال هكا. هاد الطريقة هذه ملي كيكون شي virage طويل بحال هكا كتكون مريحه. الا شفتوا معايا، اليد اليمنية ما كتحركش، كتبقى في بلاصتها، كنحرك غير اليد اليسريه هكا. الا بغيت ندور على دوره على اليمين بحال هكا، دائما كنسبق اليمنية. اليمنية هي هذه، كتجي هذه وتجي اليسريه. ملي كتجي اليسريه كتجي اليمنية فوق منها بحال هكا. ها هي اليسريه غتجي واليمنيه فوق منها، هذه هي الطريقة الصحيحة. الا بغيت ندور على اليسار، ديما اليسريه هي اللي كنسبق، كتجي اليسريه بحال هكا وتجي اليمنية هكا. اليمنية ملي غتجي بحال هكا، اليسريه غتجي فوق منها بحال هكا. وما عمرنا كنشدو ال volant من التحت بحال هكا هكا او هكا هكا، غلط. ولا نشدو بحال هكا هكا، غلط، او هكا. هادو طرق غالطين. الطريقة الصحيحة كنشدو 9:15 هكا، هادي في الطواله، او هادي 9:15، هادي 10 وقسمين بحال هكا هكا. كتقدر تحكم في السيارة ديالك كما ينبغي. او مثلا وما خصنيش نشد ال volant من الداخل بحال هكا هكا، تقدر مثلا توحل لك يديك هكا، شو ها هذا راه غلط، ها راه غلط هكا. دائما ال volant كنشدوه من الفوق بحال هكا.